عودة مرة أخرى. أبو تركي تفضل، كنت تتحدث تبغى توضح حق الأخ صالح اللي أمامك. أبو زايد أنا أسمعكم تحت الهواء. نعم زين. التواريخ اللي هي 2010 بس كلامنا طيب. نعم. لا ممتاز. اللي هي 2010 23 فبراير 2. نعم. نفس التواريخ تلقاها في كل العينات. لما يقول على ليفل 2009 22 بوزيشن، هذا أنا ما أعرف بالضبط، أنا علي بالبوزيتيف. إحنا قلنا افتحوا تحقيق. نعم. يعني ما احنا بهنا في هذه الحلقة لتناقشوني كخبير تحليلات. لكن هذه واضحة، لا نقعد نلف وندور. صراحة أبو تركي، أنا حقيقة مو قاعدين نلف، بس أنا قاعد أتكلم عن مصطلحين موجودين. هذا تاريخ مختلف وهذا رقم مختلف. ومع هذا ومع هذا خلنا نكمل فكرتي أبو تركي. ومع هذا أنا معاك تماما أن يتم التحقيق في المسألة هذه. إذا هذه اللجنة أخفت لابد من العقوبة، وإذا هذه اللجنة لم تخفي كويس لابد من حمايتها أيضا. أهم شيء في هذا اللي أنا أقصده. ما في شك. أنا بس أتكلم عن أوراق قدامي ماني قادر أفهم. بغض النظر عن التواريخ يا أبو إبراهيم، أهم شيء في هذه النقطة هي المادة هذه الغريبة اللي هي ما كانت في حسام غالي. إذا نحن أمام مادة جديدة ما هي معروفة. يعني معروفة طبعا في البروهيبت. لا من 1986. لا معروفة المادة. أقصد المادة التي لم يوقف من أجلها. أبو عمر لحظة، حتى شوف احنا أمام قضية صعبة جدا، عرفت؟ يعني الرجل يسأل عن التواريخ وأنت تسأل عن المادة. أنا أعتقد ناخذها واحدة. تكلم عن تواريخ، صالح بيرد عليه أبو تركي فيما بعد. تفضل. بالنسبة للتواريخ أنا بخلي التواريخ على جنب وكل شيء على جنب. هذه باكج واحدة ل4 لاعبين جو في وقت واحد ورجعت في وقت واحد. أنا قاعد أقول لكم إنه هذه حقت حسام غالي، رقمها وطلعت لكم في الورقة الخضراء. واضح ولا لا؟ نعم. طيب الآخرين ما عندنا الأوراق الخضراء حقتهم، تكون عند لجنة المنشطات. يعني وصلت لجنة المنشطات. أول ما تسوي التحليل لابد يكتبون اسم اللاعب. نعم. احنا نتكلم عن الكود اختلافه اللي هو انسيت ميثود. انا ما ادري ايش المصطلح حق انسيت. لا هذا الميثود، هذا طريقة في التحليل، ما لها دخل بالكود. الكود تلقاه فوق سامبل كود. لا لانه مختلف. صالح انا الان قضية اللي رماها ابو تركي، لا هو خبير منشطات ولا نحن خبراء منشطات. الان ابو تركي يعني بس يكون اوضح للساده المشاهدين ان من ال4 عينات اللي اخذت من تلك المباراة، عينتين من نادي النصر، عينتين من نادي الهلال، طلعت بوزيتيف على حسام غالي وطلعت بوزيتيف على لاعب اخر من اللاعبين من نادي الهلال. صحيح الكلام؟ طلعت نعم على اللي قدامي. نعم. ثاني شيء انا هنا اقول ان احنا نناشد صاحب سمو الملك الامير سلطان بن فهد وصاحب سمو الملك الامير نواف بن فيصل بن فهد انها يعقد تحقيق عاجل في هذا الموضوع. احنا طبعا نعد ملف كامل لمحكمة التحكيم الدولية في هذا الموضوع. طبعا انا زي ما قلت لك عندي اوراق اخرى بعد التحقيق ان شاء الله لكل حادث الحديث. نعم. اذا الان يعني نحن دخلنا من تفاصيل هذه. فيه تهمة موجهة من نادي النصر على لسان رئيسه. لا انا ما اتهم احد. اولا خلينا نقول شكوك. انا اطلب البحث عن الحقيقه. البحث عن الحقيقه. لا انت عندك شكوك. ابو تركي مقدم ادله لنا، هو قدم ادله. ابو زايد، اهم نقطه في هذا الموضوع انه الماده هذه اللي يستان زلول، الماده هذه لم يوقف العام الماضي لاعب من اجل الماده هذه. اذا هناك لاعب. احنا نتكلم عن وثائق تم تقديمها. صحيح. يعني هناك شكوك. هناك شكوك. دع الرجل يحدد ماذا يريد. هل هو يتهم؟ نعم. هل هو يطلب تحقيق؟ هذا صح. هل هو تفضل ابو تركي، لان هذه مش قضيتكم انتم. انا اطلب تحقيق. هو يتكلم باسم نادي النصر فالمفروض انه يوضح. تفضل ابو تركي. انا اتكلم انه المفروض يكون في تحقيق، لكن اذا ما اعجبنا طريقة التحقيق
يعني نحكي في لجنه المنشطات نفسها. نعم. فعندنا زي ما الاتحاد السعودي عمم علينا انه نقدر نرفع للمحكمه الرياضيه. نعم. فسنرفع للمحكمه الرياضيه. طيب تفضل سمو الامير، اولا مساك الله بالخير. طبعا اللاعب تفضل تكمل طال عمرك. طبعا استاذ احمد، يعني اللاعب حسام غالي برئ من هالموضوع. نعم. واحنا تضررنا كثير في عقده. صحيح. وفسخنا عقده واضطرينا نفسخ عقد اللاعب ولم نعوض، وارسلنا الاتحاد السعودي مرتين. هم زي ما قلت انه جلس ممثلنا مع الامين العام وممثل لجنه المنشطات ولم يحل الموضوع. وحسام غالي يطالب بشيء معين الآن، هو تعويض عن عقده. نعم. الآن في فترة تسجيل الثانية. فنفذ صبرنا صراحة وطفح الكيل. وأنا لما تحدثت عن اللجان وفي بعد مباراة التعاون أو قبلها عن اللجان، فأنا كنت أعرف هالمعلومة، فأنا لم أتحدث من فراغ. ثانيا احنا عندنا بعض الأشياء على بعض اللجان، لكن ان شاء الله يهديهم وان شاء الله يوفقهم اللجان. طبعا ان شاء الله يكون فيهم الخير. هي ما عادت هدايه الله، يعني الان فيها ان شكوى لصاحب السمو الملكي الامير سلطان بن فهد، ومن ثم شكوى للمحكمه الدوليه. انا في سؤال. خليني ما هو حقنا يا ابو زايد؟ لا حق. بس لجنه المنشطات، هذا السؤال، لجنه المنشطات الجديده وكما نعرف وناقشناها احنا هنا انها ليست تحت مظله الاتحاد السعودي. هذا اللي نعرفه، انها لجنه جهه مستقله. وبالتالي لماذا خاطبوا الاتحاد السعودي؟ لماذا لم يخاطبوا الاتحاد الدولي؟ لا، اللجنه اللي اصدرت يا صالح هذا كانت هي نفس اللجنه التابعه للاتحاد السعودي. لا اللجنه الجديده اللي اوقف اللاعب. مين اللي اوقف اللاعب؟ بناء عن اللجنه الان لجنه المنشطات ابو تركي، هل هي تحت مظله الاتحاد؟ نحن نعرف انها هي تحت مظله الاتحاد. في لجنه يا صالح، في لجنه تبع اللجنه الاولمبيه تبع وزاره الصحه، وفي اللي هي اللجنه الرياضيه. لجنه المنشطات اللي اوقفته يا جماعه، اللجنه هذه تبع الاتحاد السعودي لكره القدم. لا انا اعرف انها تابع الاتحاد السعودي. انا اللي اعرفه انه ناقشناه انها هي يا جماعه مستقله. الان هل نحن بنختلف ولا الراجل معك وهو بيجاوبك على سؤالك؟ خلينا نسال. لحظه، خلينا نجاوب على السؤال. تفضل ابو تركي. سم. تفضل. يعني لا سألك سؤال. لا هي شوف انا بكل صراحه ووضوح الحين قدامكم اوراق. الاوراق هذه كانت في ملف لجنه المنشطات السعوديه. نعم. ارسلت العينه في نفس العينات الاربعه في نفس اليوم. ذهبت الى ماليزيا، رجعت من ماليزيا 2 بوزيتيف و2 نيجاتيف. نعم. احنا عندنا احمد عباس عارفين انه نيجاتيف. ايش العينه اللي اخفيت انها بوزيتيف وستيرويدز؟ ولم يعلم في هذيك الفتره عن اي لاعب عنده ستازانولول بوزيتيف. انا هذا علامه الاستفهام اللي اضعها. بس سمو الامير، وبعدين لو فرضنا انه اللاعب هذا بغض النظر من اي فريق او يلعب لاي فريق او كان في المباراه هذيك، فهل يعني عدم ايقافه في هذيك الفتره هل استفاد منها النادي المعين او الاتحاد المعين ان كان ما هو لاعب كره قدم؟ هذا التساؤل. لا ما عليه ابو تركي، انت لا تتوهنا في هذه المساله. انت تتحدث عن 4 عينات اخذوا من مباراه النصر والهلال. لا مو متاكد. متاكد من هذا الشيء؟ لا. انا ما في شيء اجزم فيه، انا قاعد اقول لك وقائع صارت. انا اتحدث عن 4 عينات، انا ما اتحدث شو اللي حصل بعدين، اتحدث عن 4 عينات، مش 4 عينات اللي اخذوا من مباراه النصر والهلال. يمكن ضاعت في الطريق ابو زايد، ما ندري. يعني العينات ذهبت 4 عينات. لما ابو تركي يعني انا قاعد اوضح لكم الاوراق قدامكم. لا معلش لما تقول لي تحت في الطريق هذا مش توضيح. لا هو يقول انه في لاعب يا جماعه، في لاعب اثبت الكشف او التحليل انه متعاطي.
هذا اللاعب أخفيت هذه المعلومة. السؤال اللاعب من نفس المباراة من الأربع عينات بغض النظر ولا يجزم لا يوجد في الأوراق ما يؤكد أنه نفس المباراة. أنت لأنك أنت وردت اسم لاعبين كذا لاعبين هم اللي أخذوا العينات منهم لعيبة النصر 2 ولعيبة الهلال. هو سمو الأمير ويقدر يتكلم، هو غير مهتم بمن يكون هذا اللاعب وإلى أي نادي ينتمي. هو يتهم مو بيتهم، يعني يقول لك الآن شيء علامة استفهام انه لجنة المنشطات جاها نتيجة واخفت هذه النتيجة. جميل بس جميل. لمين يرفع الشكوى؟ انا المطالبة بالاتحاد السعودي لكرة القدم. اذا ما بيكون لاعب طائرة يا جماعة الخير اي قدم نعم مش طائرة. مش اقول لك انا يعني خلونا معلش ابو زايد انا ما ابغى اخوض في اشياء قانونيه اني اتهم احد معين. انا قلت لك ابحث عن الحقيقه، فانا ما ابغى يعني اخوض في اشياء قانونيه. وعندك ابو سليمان متواجد، انا ما ابغى اخوض في اشياء قانونيه. انا اقول لك هذا اللاعب اللي اثبتت انه بوزيتيف ستيرويدز ستازانولول الى الان يلعب اتوقع، لانه ما اوقف ولا اعلن اسمه ايا كان في اي نادي. واحنا حسام غالي اوقف وبرئ بعدها وخسرناه في 3 بطولات مهمه، بطوله مولاي خادم الحرمين الشريفين، نعم، وبطوله سيدي ولي العهد طبعا خسرناها، لكن بعدها كأس الخليج اللي مثلنا فيها المملكة العربية السعودية خسرنا اللاعب، وخسرنا أموال طائلة في هذا اللاعب. واللاعب الآخر اللي اسمه طبعا ما نعرفه، لأنه هذه الأشياء عند لجنة المنشطات، نعم، لكن يلعب إلى الآن. هو يلعب في الدوري السعودي مش في برشلونة عندك ها؟ أبو تركي؟ لا ما هو في برشلونة، في برشلونة كان أوقف. تفضل أحمد. أبو تركي أولا مساك الله بالخير. احنا مساك الله بالنور. احنا مجهزين انفسنا لمناقشة بعض القضايا وتفاجأنا بقضية أكثر سخونة يعني. احنا العادة نقول دائما في الإعلام هناك من يرمي كرة ثلج، انت رميت اليوم لنا كرة نار يعني. فحقيقة ما أنا ما رميت. لا بهذه الوقائع رميتها. أحمد أنا ما أخفيت شيء. لا بس كان أنا عندي وثائق وضحتها. سؤالي مستوحى من كلامك سمو الأمير. أنت قلت في البداية أنه سمعة الكرة السعودية وأهميتها عندي هي اللي خلتني أجل القضية لهذه المدة، رغم أن الوثائق تقول عندك مدة طويلة. طيب طالما أنه هذه لماذا لم تخاطب مرجعيتنا الرياضية أيضا عندما وصلت مثل هذه الأخبار للتأكد من أين الخلل؟ أضف إلى ذلك أنك رميت كلمة عندما سألك أبو زايد يقول من فين جت الأوراق، قلت يسألون من اللي يسرب عندهم الأوراق. فهذه أيضا سؤال شائك طالما تحدثنا عنه. أولا لي مصادر يا لا أنا ما أنكرها، ولا أقدر أكشف عن مصادر. أنا هذا الكلام قلته يا أبو تركي، قلت إنه هناك اختراقات طالما حذرت منها في كثير من اللجان، وكتبت هذا الكلام وقلته أيضا في خط الستة. لكن عندما بما بالك رجل بحجمك سهل جدا انك تصل لاي لجنه، حالك حال البقيه الباقيه طعمك. انت الان تحدث. شوف انا لم اقل كلام من فراغ زي ما قلت في بعد مباراه التعاون. نعم. لما تحدثت عن اللجان وغيري ذكر عن اللجان اشياء اكثر، لكن انا عندي وثائق غيري ما عنده وثائق، فلذلك حبيت اوضحها اليوم بكل صراحه وكل وضوح. زي ما قلت لكم طفح الكيل.